باب عامتو سنة 15 تذكر معلت سماعتات لو مزبنون أب ملا تجراي بيستفلالي مدلوات المذكر قدم مدلو توجينو كمزلو بيرو كوميشن حربياتات تجراي أفليتو كوميشنر حربياتات تجراي تجدلاي ناصر محور كمزبلو لو مزبن تذكر معلت سماعتات سنة 15 كابز حلف عامت 16 عامة مرت بيستفلالي ملكعو مر سوات جانو بوسن ملكعو استنجرلون تتقامنا تدرا سواتن وقعت كناتن مرقات زخل دنبي أبزي صدقلون مخانو قاليتهم لو معمت نخلط عمت سنحة مردق سواتنا بوسانا يملكعو دارقا زي تقاللنا له عمتي أبز حلف عمت زدقنايو ناي هاروينياتات دنبي ناي مسلن تتقامنا دنبي يعوين أس تقوارا ومقوار جمرنا له عمتوني لو معمت مالتي ناي حروينياتنا مثلا تتقامنة نمخبار زوز أدنبي ناب تقوار نموعال نجمرنا يمكسقاس كم زولو موساد سلازة قدسي مالتي أتلو مزبن إن ذكروا معالت سماعتات 15 سنة حادنت مريحنت حزب تجراي أب حادقا أب زود قلو مخانو نخبري مسواتنت حزب تجراين جاقانونان زي متنيو إلام أب حادنت حزب تجراي كم إمنا عريت أن عزب هالزنوار حادنت ناي تجارو أب حادقا زود قلو جيزي خوينا نذكرو زلنا ناي سماعتات معالتي إزي مستناي سماعتاتنا حدري مسواتون بقتها زقاجو أي مالت مسوء حاويرو زخيدون يكونن مالت إذا حدا غازي كم تجارو كم هزبي أو مسارتاوي بهراو أجنداتنا روحاتنا كينا عسل عقمتاتنا خبتنو هزوناون نايد حنت سقعت كسمعو كم إذا هنتات فترة سنة 15 شوعة عامة مرات ببرك كلل أبو ردا حوزين كم تذكرن أب ملا خبابيتات تجراي دما نتعلت زمتن مدلاو كم توجنا زجلت أتوم كوميشنر نتيت أنت تاو كنات مكات مسوات زخفر جقان ودك حزبي أسكرين ناب كبر بوتا كم زعرف قليتهم مدوي نحجنا يزلنا أو تقوم بوتا زركو أو تقوم خبابيتات زعرفو أسكرين سواتنا ناب استمع أخله وحس بوتانا يمسجار مدوي مالك أو حوزين على 14 نجو إزكايد مقالة دم على 15 نجو ساعة حدا لكع ساعة حدا عمل على مزلو تجراوي مسناي تجراي ناي ساعة صارت ما سال زوهنا عدزنا برتجراوي كله أو زنورة نيرو أو كساسي نمر أو دكاسي نمر من قدي نمر بزي قدس كاو كف زولو تلعيلو ناي حدا دقيقة زخر سماعتات زكايد الكوني مالتي على 15 نجو سلازم تناي زخر سوقاتنا ون تناي عم باقون قون مقمات استمع خلم الأخت زحلفوا له كوني مالتي